عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم جديد نتاعنا في لاجونس ليدرز ايموبيليي فيلا مزيانه برشا ديجا اون بروموسيون. لي بري نتاعها كوكيت على الاخر وموجوده في حمامات نار، زون كراكسي، زون كالم برشا وسيكوريزي على الاخر، ونلقاوها انتوري بار دي زوتر فيلا. السوبرفيسي توتال نحكيو على 450 متر كاري بالجاردان والابري بور فواتور والبيسين، وبالنسبه للباتين نلقاوها 300 متر كاري. وتوا باش نخليكم تدخلوا تشوفوها معايا. وتوا باش نبداو الفيزيت نتاعنا الفيلا، نبداوها بصالون سباسيو على الاخر على الاخر، وبورت بلاندي سيكوريزي بالكدا بالكدا، دونك تهنا نخافوا من حتى شيء. الكارلاج نتاعنا نلقاوه ماربر تيلا مزيان برشا، بروميير شوا. عندنا فينيتر بور لايراسيون بي فيتري تحل على الجاردان والبيسين، الفيو بالحق مزيانه على الاخر هكا على الفيردور. ونلقاو ستاف بيان ديكوري افيك دي سبوتليت اي كاش لوميير، ولا فيهم 3 مود ديكليراج حلوين برشا الحق. عندنا زاد الانستالاسيون تاع chauffage central préinstallé والكليماتيزاسيون كيف والصالون تاعنا تيلمون سباسيو. من هوني نجموا نحطوا بوان سال مونجي، تبدا تفطر ولا تتعشى وتتفرج في الفيو المزيانه هذيا. كيف عندنا الانستالاسيون تاع التلفزيون من هوني، دونك جو بونس منا نجموا نحطوا صالون كوان سيجور. ومازال عندنا ليسباس بيان سور صالون اوفرونت على الكويزين، كويزين على الامريكان حلوه على الاخر وبيان ايكيبي، باش نخليكم توا تشوفوها معايا. Et voilà, cuisine à l'américaine مزيانه برشا وجايه دو كوان، كومبينيزون دي كولور حلوه على الاخر ما بين البلو سيل والغري. يافي بلوزيور ارونجمون اي تيغوار، عندنا كل شيء، الفور دونك البلاصه نتاع الماشينه لافي، الانستالاسيون حاضره مريقله. عندنا ميم لو بلان دو ترافاي نتاعنا اون ماربر مزيان برشا. وعندنا من غاديكا كوان صغيرون تو تشوفوه زاده كيف لو هذاك نجموا نستغلوه، نقصوا عليه الخضره ولا نكسبوزيو عليه لي زاغروم نتاعنا. كويزين كوكيت بالحق، حتى الفريتوز موجوده لهنايا، البلاكا فو برايا والاوت تري بويسونت اي دونك مزيانه على الاخر. دونك هذه هي الكويزين. عندنا فونيتر زاده بور لايراسيون، وعندنا كيما نقولوا بي فيتري صغيرونه الومنيوم نوار كيما الفيلا الكل، وستور الكتريك تعدينا التيراس، والا نقولوا نحن سيشوار وين هكا حوسه العيد، والا ما نعرفش فيه قايده مزيانه برشا. وهكا للتهويه زاده للكوجينه حلوه على الاخر. وما زلنا في الريد شوسي، وتوا هزيتكم الشامبر اكوشي، نجموا نقولوا بوغ انفيتي، والا حتى الحد من ممبر من الفامي ما يحبش الشامبر نتاعو تكون الفوق، يحبها في الريد شوسي. دونك الشامبر سبيسيال على الاخر، فيها دو فونيتر بوغ لايراسيون، لورينتاسيون شرقي مزيانه، والفيو على البيسين والفونيتر من غاديكا حلوه برشا. عندنا دريسينغ ورايا كيما تشوفوا ستاندينغ مزيان على الاخر، ميغوار كبيره، وفما دي ديغوار ودي زيتاجير. الكارلاج نقعدوا في الماربر تيلا، وستاف بيان ديكوري كالعاده بنفس لي سبوت والكاش لوميير. عطات روح هكا مزيانه، شوفاج سنترال بري انستالي. وهكا نكونوا كملنا شفنا الشامبر الاولانيه في الفيلا. توا باش نتعداو نشوفوا سالدو بور لي زانفيتي، من بعد نطلعوا لليتاج مع بعضنا ونكملوا الغيت شوسي بالسالدو بور لي زانفيتي. كومبينيزون دي كولور حلوه برشا في الكراج هكايا. البارتير نتاعنا زاد كيف كولور غريز. عندنا دي موتيف هكا تراديسيونيل في الفايونس حلوين برشا. ميغوار كبيره، ان فاسكو بلون كبير بالكدا بريسك دوبل. عندنا سانيتير انكاستري وفينيتر بور لايراسيون. هذه السالدو بور انفيتي. اسكاليي en marbre beige sécurité vitre et inox. نطلعوا به لليتاج باش نشوفوا لي بيس. ليتاج نبداوه بسويت بارونتال مزيانه برشا، واسعه بالكدا افيك دوبل تيراس. فما فينيتر زاده بور لايراسيون، الالومنيوم نحكيو على الومنيوم نوار، ستور الكتريك وفيتر فومي شويه. عندنا التيراس واسعه بالكدا، هما دو تيراس سيباري حلوين برشا. التهويه مهمه برشا وموجوده نلقاوها في السويت نتاعنا، ستاف بيان ديكوري كالعاده. والكارلاج قعدنا نحكيو على ماربر تيلا، حاجه مزيانه برشا وحلوه على الاخر سورتو ليسباس ولا ساعه نتاع الشامبر نجموا نستغلوا ونحطوا اغواق، نحطوا كوافوز دوبل لي، وباقي مازال عندنا ليسباس ميم حتى باش نعملوا كون سيجور في السويت بارونتال نتاعنا. وتو ما نجموش نكملوا نحكيو على السويت ما غير ما نحكيو على السال دو اللي تابعتها، والبلاكار هذايا اللي نجموا نستغلوه ونحطوا فيها توسك نوفو، معناها من الحاجات نتاعنا الحوايج الناشف كل شيء. ومن هوني باش ندخلوا للسال دو بان. سال دو بان نلقاوها افيك جاكوزي بريستيجيوز على الاخر، كل شيء فيها دور
haute standing كيف كيف فما فينيتر بور لايراسيون عندنا موبل بور لارونجمون وعندنا دوبل فاسكو بلون سانيتير انكاستري الكارلاج والغوفيتمون نحكيو على غري على ماس كولور بيج مزيانه برشا فما كيلكو هكا موتيف مزيانين عندنا الجاكوزي نتاعنا واسعه ومرتاحه بالكدا بالكدا وحلوه برشا وهكا نكونوا كملنا شفنا السويت بارونتال. بعد ما كملتوا شفتوا سويت بارونتال توا نهزوكم لدوزيام شامبر كوشي نلقاوها سباسيوز بالكدا نفس الكارلاج نفس ستاندينغ عندنا ميم دريسينغ كبير في الحيط ومرايه كبيره بورت كوليسونت دي تيغوار ودي زيتاجير حلوين على الاخر الفونيتر هكا لورينتاسيون نتاعها شرقي مزيانه ستاف بيان ديكوري وعندنا ليسباس بور 3 و 4 لي مزيانين برشا دو فونيتر ديكوراتيف زاده من هون الفيو نتاعهم مزيانه على البيسين وعلى الجاردان وتوا باش نهز نوريكم السال دو كومون ومن بعد باش نشوفوا اخر شامبر كوشي السال دو كومون نلقاوها مزيانه زاده كيف كيف وسباسيوز على الاخر بيان نيغي عندنا الموبل بور دونك وين نحطوا معناها الحاجات نتاعنا لي زيتاجير عندنا ان فاسكو بلون سانيتير انكاستري والفايونس حاجه حلوه برشا هكا كالفايونس ستيل فيه ستيل تراديسيونيل وفيه لي موتيف يظهروا كانه 3 دي مي هو انا حلوه على الاخر كابين دودوش الايطاليان وعندنا الفونيتر كيما قلت لكم لايراسيون ستاف بيان ديكوري. وتوي كنهزكم لاخر شامبر كوشي باش نكملوا بها الليتاج الشامبر سباسيوز على الاخر ممكن هي اكبر من لي دو شامبر الاخرين نلقاوها مهويه باغ دو فونيتر الومنيوم بلون والاورينتاسيون نتاعهم شرقي مزيانه عندنا فيو ديجاجي على البحر من هوني والمونتاني من الشيره الاخرى الكارلاج نقعدوا في الماربر تاعها وعندنا دريسينغ كبير معاه بلاكر على كبر الحيط ميغوار كبيره ودي تيغوار ستاندينغ مزيان والفيتر عندنا ميم 2 و 3 لي وحتى هكا حاجات ديكوراتيف مزيانه بالحق على الاخر السوفا سنترال فري انستالي وستاف ديكوري. وهكا نكونوا كملنا شفنا مع بعضنا اون تري بيل فيلا اس بلس 4 موجوده في حمامات نور زون كراكسي معها جاردان وبيسين وابري بور فواتور صالون سباسيو بالكدا ستاندينغ هايل على الاخر حاجات دو لامبورتاسيون ورسومها اون بروموسيون السوبرفيسي توتال نلقاوها 450 متر كاري والباتي 300 متر كاري كلمونا تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام ويوتيوب ليدرز ايموبيلي وكالعاده معنا نحن انت تنجم تكون لو بروبريتير.